تعطر بالصلاة على محمد وردد قولها في كل ذكرى، فمن صلى على طه صلاة يصلي عليه رب الملك عشرا. وأكثر من صلاتك كل جمعة على علم الهدى سرا وجهرا، تنال بشارة الهادي محمد ويعظم لك إله الكون أجرا. إلهي والملائكة يصلوا عليه وجاءنا بالمثل أمرا، فيا مهموم صل على محمد واعلم إن بعد العسر يسرا.